السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلين أحبابي، اليوم راح نتكلم على عشبة القديسة، أهم فوائد عشبة القديسة ضد الاكتئاب، القلق، تحسين المزاج. نشرب عشبة القديسة وتكون في حالة قلق هكا، كي تشربها تحس راك في سعادة تامة، تحس إحساس هذاك القلق كامل يروح لك. مهم نتقيدوا بالجرعة برك تاع عشبة القديسة، المحاذير عشبة القديسة، ومن بعد نرجعو كيفاش نستعملوها. ما تشربش مع اي دواء، المرأة الحامل ما تشربهاش، تشرب بعد سن 16 سنة، لأقل من 16 سنة ما نشربوهاش، ما يشربوش المرأة الحامل ثاني. دركا نروحو لطريقة تقديم كيفاش نستعملوها. طريقة الاستعمال: نحطو 2 ملاعق صغيرة من عشبة القديسة، نشلوها بالماء بارد، نشلوها مليح، بعد نوضعوها في البول هكا. نسكبو 2 كيسان ماء في 2 ملاعق صغيرة هكا الحجم هذا، بعد نغطيو هكا، نخليوها تستحلب ربع ساعة، بعد نصفيوها ونشربو كاس الصباح وكاس العشية أو ما بعد الظهر. نستعملو هكا 3 أيام، بعد نحبسو، ومن بعد تستعملها أي وقت تكون تشوف روحك في قلق، اشرب شوف معاها. إن شاء الله يا ربي تلقاو معاها. أنا مجربة العشبة، كنحس روحي مزاجي مش قد قد، مش تمام، نشرب هذا اللي عملتو ليا. نتمنى تجربوا الوصفة، تحسوا بسعادة تامة. سلام عليكم.